بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم متابعي قناة المفيد في الإلكتروتقنية في درس جديد من دروس التقنية التي تقدمها القناة. درس اليوم يعني سيكون شرح بسيط حول لي سيستيم اوتوماتيزي، شنو هما الدور ديالهم، شنو هما لي كومبوزون، ونعطيو بعض الأمثلة ديال لي سيستيم اوتوماتيزي. Système automatisé comme tu vois قدامكم. Un système automatisé, c'est un système qui exécute toujours le même cycle de travail après avoir reçu des consignes d'un opérateur. Ça veut dire هو واحد لو سيكل اللي كيدير واحد يعني واحد مجموعة من العمليات ولا كيدير واحد الخدمة ياك ديما كيعاودها، كيبقى يعاود ليا داك لو ميم طرافاي كيبقى يعاودو ليا. انا كنعطيه غير لو بروغرام باغ اكزومبل، كنعطيه خص دير لي هادي وهادي وهادي، كان ابوي على ان بوطون مثلا مارش ديال كان ابوي باغ اكزومبل على ان بوطون مارش دو سيستيم، يعني كندير ديماراج ديال لو سيستيم صافي كيدير لي هذاك لو سيستيم كيما درت لي كيما قلت لي انايا باروردر، كيدير هاد ليطاب من بعد كيتبع هاد ليطاب من بعد كيتبع هاد ليطاب. هذا هو لو سيستيم اوتوماتيزي. تيكمل داك لو سيستيم كيرجع مثلا ليطا انيسيال كيبدا عاوتاني. هذا هو السيستيم اوتوماتيزي، كيعاود نفس لو سيستيم توجور كيعاود. شكون اللي كيعطي هاد دي زوردر؟ كيعطي هذاك اوبيراتور اللي كيعطيه دي زوردر، دير هادي وهادي وهادي كيدير. هذا هو ان سيستيم اوتوماتيزي. ولكن باش يكون عندك ان سيستيم اوتوماتيزي خصك حوايج اخرين. باش دير ان سيستيم اوتوماتيزي خصك شي حوايج par exemple les actionneurs ou les capteurs. فهمتي؟ دابا غنعمقوا شويه ونشرحوا حاجه بحاجه. دونك فهم ان الحاجه الاولى هو عندك ان سيستيم اوتوماتيزي، يعني هو داك لو سيستيم اللي كيخدم كيدير لي ان سيكل دو طرافاي ياك، كيبقى يعاودو داك لو سيكل، كيمشي على حسب لي كونسين اللي عطينا فهمتي، كيعاود لي زوردر اللي عطينا لو بروغرام كيبقى يعاود فيهم. دونك لو سيكل كيبقى يعاود سولون داك لي كونسين اللي عطيناه حنايا. دونك هاد لو سيستيم اوتوماتيزي مناش كيتكون؟ فوالا كتسمى سيستيم اوتوماتيزي ديريكتومون عندك دو يعني جوج ديال لي كومبوزون. كاينه واحد دو بارتي، كاينه واحد لا بارتي كوموند ولا لا بارتي اوبيراتيف. كيفاش لا بارتي كوموند كيفاش لا بارتي اوبيراتيف؟ لا بارتي كوموند هي اللي كتكوموندي، هي اللي كتحكم في داك لو سيستيم. هذيك لا بارتي اللي كتحكم ليا في داك لو سيستيم، يعني اللي كتعطي لي زوردر، هي هذه اللي كنسميوها بارتي كوموند، هي اللي كتعطي لي زوردر. ولا بارتي اوبيراتيف هي اللي كدير دوك لي زوردر، هي اللي كدير لي زوردر. فهمتي؟ دونك في لا بارتي كوموند اش كيلقاو كتسمى بارتي كوموند و بيان ابريفي بي سي ديريكتومون بي سي. اش كنلقاو في داك لا بارتي كوموند؟ كنلقاو دي اورديناتور، دي ميموار، دي زوتومات، هادشي اللي كنلقاو في لا بارتي كوموند. مي لا بارتي اوبيراتيف اش كنلقاو فيها؟ كنلقاو فيها دي فيرار، دي موتور، دي زاكسيونور، لي زاكسيونور، لي كابتور. لي زاكسيونور يعني ملي كنقول اكسيونور كاين داخل وسطو موتور، فيران، المهم كنقول اكسيونور كنعرف بنا هو اللي كيدير لاكسيون، هو اللي كيدير داك الخدمه، هو اللي كيدير داك باغ اكزومبل عندنا واحد لو سيستيم ديال اكزومبل عندنا واحد لو سيستيم ديال واحد لو موتور كيدور ليا واحد البياسه، يعني كيدفع ليا اون بياس حتى يوصلها ويرجع يدفع اون بياس اخرى كيوصلها. دونك شكون اللي كيدير هاد الخدمه؟ لو موتور هو اللي كيديرها، تسمى اوبيراتور اوبيراتيف، هو اللي كيدير الخدمه. ولكن شكون اللي كوموندي؟ هو داك لوطومات، داك البروغرام اللي حطيت انا في لوطومات هو اللي كيكوموندي. هو داك البروغرام اللي حطيت في لوطومات، داك البيسي اللي حطيت في داك البروغرام، ولا داك لا ميموار اللي حطيت في هذاك البروغرام ولحتو فهمتي باش تحكم ليا في داك لو موتور. دونك لا بارتي كوموند هو ديك يعني هو لا بارتي اللي كتحكم ليا في لا بارتي اوبيراتيف. يعني لا بارتي كوموند فيها لي زوردر يعني ولا بارتي اوبيراتيف هي اللي كدير دوك لي زوردر.
la partie commande كيجيو هادي كيكون عندها يعني دي كونسين دو لوبيراتور. تما فين كيكونوا دي كونسين ولا تما فين كيكون داك لو بروغرام. Par exemple, l'ordinateur, c'est d'un distributeur de billets, reçoit des informations code secret de la carte, montant de retrait. Donc, le PC, par exemple, le guichet des banques, كتدخل الكيشي كدير السميه والنيميرو لو كود ديالك وكدير شحال بغيتي ديال الفلوس. الاورديناتور كياخد داكشي ديال الاورديناتور كي يعني كياخد دوك لي كون هذيك لي كونسي ملي كياخدهم كيحولهم لواحد الاكسيونور سو فورم دوردر، يقول ليه خرج الفلوس واحد القدر ديال الفلوس للفلان، ماشي الفلان اللي مخرجهم هذا كيخرجهم. باغ اكزومبل ان اورديناتور فيه ان موتور يدو تورني اون باغ اكزومبل غيدور بواحد السرعه، من بعد غينقص في السرعه. دونك الاورديناتور كيعطي هاد لي زوردر، الموتور كينفذ دوك لي زوردر اللي عطاه الاورديناتور. مفهوم؟ المهم la partie commande adresse des ordres à la partie opérative. La partie commande adresse des ordres كتعطي les ordres la partie opérative ou la partie opérative كدير ديك les ordres. Télécommande un portail dans l'ordre au portail de souveraineté. مزيان. La partie opérative c'est la partie qui effectue les opérations. هي اللي كدير هذيك les opérations. Parking de la barrière de parking se livre et se baisse. Donc باغ اكزومبل في هاد البارير ديال الباركينغ كيكون في الباركينغ واحد البارير كيخدم اوتوماتيكمون. كتكون مثلا اون فوتو سيلول ولا ان ديتيكتور دو موفمون ولا شي حاجه كديكتي لا بريزونس ديال واحد الطوموبيله ولا شي حاجه بحال هكا ولا اون بيرسون. ملي كديكتي هذاك لا بريزونس ديال اون بيرسون ولا دون فواتور ولا كيك شوز كوم سا، كدير كتعطي لوردر par exemple en disant que un vérin ou un moteur اللي كيتحكم par exemple نعطيو بان ان فيران هو اللي كيتحكم في داك البارير باش يطلع ويهبط. دونك اش كيوقع نورمالمون في ليطا انيسيال غتلقى بلي البارير غتلقى في لا بوزيسيون مسدود، يعني البارير مسدود نورمالمون. هنايا باش نشرح لو سيستيم نورمالمون غتلقى البارير مسدود في لا بوزيسيون انيسيال، البارير يكون مسدود ياك. ملي غيكون البارير مسدود هادي في لا بوزيسيون في الانيسيال كاينه واحد لا فوتو سيلول كتكون اون فوتو سيلول اللي يعني كتشوف ليا في لونطوراج ديال البارير. ملي كديتيكتي هادي كديتيكتي لا بريزونس ديال مثلا وجود مثلا اشخاص ولا لي فواتور طوموبيلات ولا شي حاجه بحال هكا. ملي كديتيكتي لنا لا بريزونس ديال شي حد كتعطي لوردر داك الفيران باش يطلع باش يحل داك البارير. دونك الفيران اش كيدير كيعطي كيفاش كتعطي لوردر يعني كديماري اون بومب مثلا ودوز ليه الزيت لداك الفيران ولا دوز البرد على حسب لو سيستم لو فيران. داك لو فيران كيطلع داك لو بارير توصل واحد النيفو. هو مثلا غيكون عنده ان ديتيكتور نيفو هو ان ديتيكتور نيفو با كيوصل واحد النيفو هو كيدوز داك لا بيرسون داك لا فواتور لا فوتو سيلول كتعطي بانه ما بقاش عندها ما كديتيكتيش. دونك خاص يعني خاص البارير يرجع للاتيانيسيال كتجي لوردر عاوتاني الفيران كيرجع ليا البارير اللي تاع انيسيال كيبقى السيكل كيتعاود اون فوا كاينه لا بريزونس ديال شي حد ولا طوموبيله. دونك pour exécuter des ordres de la partie commande, la partie opérative est équipée d'actionneurs. Donc actionneurs هما اللي كيديروا هاد اللي كيديروا لي زاكسيون. يعني لا بارتي اوبيراتيف كدار اترافير هاد لي زاكسيونور. Les actionneurs sont le plus souvent des composants électroniques capables de produire un phénomène physique, déplacement, dégagement de la chaleur, émission de lumière à partir de l'énergie qu'ils reçoivent. Mais il y a quelques actionneurs qui maintenant
عندك par exemple les moteurs. Moteur c'est un actionneur. اللي كتسمى moteur on parle d'un actionneur. Les électroaimants sont des actionneurs. Par exemple les vibreurs, des actionneurs. Par exemple les capteurs, la partie opérative est également équipée de des capteurs. Un capteur c'est un les capteurs par exemple l'exemple de la barrière photocellule c'est un capteur. Le capteur c'est un élément capable de détecter avec ou sans contact un phénomène physique dans son environnement, présence ou déplacement d'un objet, chaleur, lumière. يعني capteur c'est de capter هو الحساسة والحساسيات يعني كي كابتي ليك داك واحد لا ديفيرونس باغ اكزومبل ديبلاسمون يعني لا ديفيرونس ممكن يكابتي اون ديفيرونس دو شالير يعني درجة الحرارة ديال شي حاجة ديال شي حاجة مثلا ملي كتبدل الدرجة ديال الحرارة ديالها كيعطي لوردر واحد لو فينومين واحد الحاجة مثلا اخرى باش باغ اكزومبل بحال مثلا حنا قلنا بحال مثلا كيكونوا بالنسبة للسيستيم ديكليراج كيكونوا دي كابتور دو لوميير. دي كابتور دو لوميير اش كيوقع ملي كيطيح الظلام داك لو كابتور كيكابتي بان مابقاش لا لوميير يعني مابقاش كيديتيكتي بان اللوميير مابقاش دونك كيعطي لوردر لواحد الكونتاكتور باش كيتم باغ اكزومبل ان كونتاكتور باش يكسيتا باش يدوز ليا لاليمونطاسيون دي لامب ou bien des projecteurs باش يشعلوا ليا حيت الظلام طاح. C'est un simple système automatisé par exemple. فهمتي هذا هو الدور ديال الكابتور. par exemple الكابتور كما قلنا لا par exemple le vérin بالنسبه لي فيران surtout les vérins pneumatiques كتلقى موني دي بيتي كابتور. لي كابتور كيكابتي ليك يعني la sortie ou bien l'entrée de le vérin كيبقى لك بان هذاك لو فيران en avant ولا en arrière. فهمتي par exemple انا quelques exemples de capteurs. voilà les détecteurs de présence كيكون عندك واحد ديتيكتور ديال بريزونس كيديتيكتي لا بريزونس ديال البيرسون par exemple يعني كيديتيكتي لو موفمون الحركه واش تحرك شي حاجه ولا ما تحركاتش. كاين ديتيكتور شالور كيديتيكتي لك لا ديفيرونس دو شالور. قلنا بالنسبه لي سيستيمون دي فو لي كليماتيزاسيون لي شوديير كيتستعملوا هذا. photo résistance. Les photorésistances détectent la présence de lumière. Voilà كما قلنا كيديتيكت la présence de lumière كيدار بريزون في l'arrosage automatique ولا في l'éclairage public. bon en résumé هذا هو لو ريزومي. عندك ان اوبيراتور شاد ان سميتو شاد واحد لو بيسي بورتابل كيعطي دي كونسي يعني كيلوح واحد لو بروغرام كيلوحو في واحد لا بارتي كيدير في واحد لا بارتي كوموند اللي هي اورديناتور ولا اون اوتومات ولا ميموار ولا المهم كيعطي ليها واحد بروغرام. هاد لو بروغرام كيحولو هذا سو فورم دوردر كيعطيه لي زاكسيونور. هاد لي زاكسيونور كيديرو داك لو بروغرام كيديرو داك لو بروغرام و ميم طون كيرجع لو ميساج كيرجع لعند لوبيراتور باش يشوف واش داك لو بروغرام كيدار ولا ما كيدارش. باش اون فوا حتى كاين لو بروبليم كيبان عنده في لو بروغرام بانه كاين بروبليم ولا ما كاينش واش وقعش هاد البروغرام فين وصل. هذا هو تقريبا لو سيستيم لو ريزومي ديال ان سيستيم اوتوماتيزي. بون هنا اورغانيغرام. L'organigramme, c'est pour expliquer, يعني l'organigramme c'est une présentation. هي واحد الطريقة كنوصفوه بها داك لو سيستيم اوتوماتيزي باش نفهموه مزيان باش يبين ساهل وواضح باش pour mieux comprendre يعني باش يبان لينا داك لو بروغرام داك لو سيستيم اوتوماتيزي باش يبان لينا واضح وفاهم كنديرو هاد لورغانيغرام باش يبانو. كاين دوطر كاين لورغانيغرام كاين الجرافسات كاين شي حوايج كيداروا بالنسبه لسميتو باش نفهمو داك لو لادر باغ اكزومبل
باش نفهموا داك لو سيستيم. غنعطيكم واحد ليكزومبل ديال الاورغانيغرام باش يبان لينا باغ اكزومبل. شوفوا هذا هو الشكل ديال الاورغانيغرام. كنستعملوا هاد لي شيما اللي كنستعملوهم في الاورغانيغرام، وغنديروا واحد الفيديو سور الاورغانيغرام غنشرحو كامل. دونك هنا ماشي الدور ديالنا الاورغانيغرام، الدور ديالنا هو سولمون السيستيم اوتوماتيزي، مازال غادي نشرحو. فوالا ان اكزومبل ديال الاورغانيغرام ان بارير دو سيكوريتي كيفاش كيكون. فوالا نوتر اكزومبل، هنا واحد الاكزومبل اللي غادي نشرحو. هذا سي ان اكزومبل ديال ان سيستيم اوتوماتيزي مزيان. دونك هنا في هذا لو سيستيم اوتوماتيزي اش كاين عندنا واحد لابورت مثلا دون بانك ولا دون ماغازان ولا شي حاجه، يعني باب ديال شي محل تجاري. هاد الباب دايرينو اوتوماتيك ياك، هاد الباب دايرينو اوتوماتيك، كيديروا لي ان ديتيكتور دو موفمون كيشوف لونطوراج ديال الباب، يعني ما داكشي اللي داير بالباب كيشوف يعني لونطوراج ديال الباب. داك لو ديتيكتور كيديتيكتي ملي كيديتيكتي لا بريزونس، يعني ملي كيديتي راه كاين كاين اون بيرسون ولا كاين اون بيرسون باغي يدخل سميتو المحل، اش كيوقع؟ هذا كيعطي لوردر، هذا الديتيكتور دو موفمون كيعطي لوردر للفيران باش يحل الباب. كيحل الباب ملي كيدخل داك الشخص كيبقاش الباب، ما كيبقاش لي ديتيكتور ما كيبقاش يدير حتى حاجه، ما بقى والو. دونك يعطي لوردر للفيران باش يسد الباب. دونك انا في لو ديبي هو لو ديبي ديال البروغرام كنديرو ديما لو ديبي بهذا الشكل. لا ميزون مارش دو سيستيم هو كدير لا ميزون مارش، يعني كدير لو سيستيم بحال قلتي ان بوطون بوسوار مارش ياك. هذا في ليطا انيسيال، في ليطا انيسيال كنجي ندير البوطون بوسوار مارش ياك. ملي كنجي لهنا باغ اكزومبل اش قال لك اون بيرسون ايتي ديتيكتيب، يعني واش كاين لا بيرسون قدام الباب، واش كاين الشخص قدام الباب ولا ما كاينش. دونك الا كاين داك الشخص اش كيوقع؟ كنقول ليه حنا الا كاين داك الشخص اش غدير، الا ما كاينش كيرجع ليطا انيسيال، يعني كيرجع باش يديتيكتي لينا عاوتاني، كيبقى يديتيكتي لينا، بقى يديتيكتي مزيان. وهو مثلا باغ اكزومبل كاين واحد الشخص اش كيقول الفيران اكسيونور لو فيران دوفيرتور دو لا بورت، كيعطي لاكسيون لو فيران، كيعطي لوردر لو فيران باش يتحل مزيان. الباب كيتحل عاوتاني كيكون عندنا هنا لا بيرسونيتي باسي ولا لا، واش داك لا بيرسون دخل ولا باقي. الا ما دخلش كيبقى الباب محلول، الا دخل كيعطي لوردر للفيران باش يسد. ملي كيتسد الفيران كيعاود هنا السيستيم كيتعاود صافي، كيبقى ديما السيستيم كيتعاود. لا جوان كيبقى ديما السيستيم. هذا هو لو سيستيم اوتوماتيزي، هذا هو الدور ديال لو سيستيم اوتوماتيزي. ما كاينش شي حاجه اللي هي يعني كومبليكي. شي حاجه عندك بارتي اوبيراتيف، دونك لوبيراتور كيعطي ان بروغرام لا بارتي كوموند، ديك لا بارتي كوموند كتحول داك لو بروغرام، كتعطي سو فورم دوردر لا بارتي اوبيراتيف. لا بارتي اوبيراتيف كدير داك لو بروغرام، كاكزيكوتي داك لو بروغرام، و ميم طون كترجع دي سينيال لا بارتي كوموند، وكترجع و ميم طون كيرجع لو سينيال لوبيراتور باش يبان ليه داك لو بروغرام كيفاش كيتيكزيكوتا، يعني كيفاش كيدار داك لو بروغرام باش الا كاين شي مشكل ولا شي حاجه يعني كيدير بلاصه باش يقادو. كنظن ان يعني الفيديو واخا طويل شويه، سمحوا لي طول شويه في الشرح، ولكن بغيت باش الميساج يوصل، باش الواحد يفهم مزيان لو سيستيم اوتوماتيزي. وان شاء الله باقي فيديوهات جداد، والى يعني باقي فيديوهات جداد ان شاء الله جايين في الطريق. ما تنساوش تابوناو في القناه باش تشجعونا، باش نستمروا في طرح فيديوهات الشرح. كنتمنى يعني اتمنى ما تبخلوش علينا بلي زابوني، وان شاء الله في فيديو جديد وشرح جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله.